بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائنا المشاهدين ومتابعينا في قناتنا خربشة، جبنا لكم فيديو جديد. صيد الذئاب التي تهاجم البشر. هنشوف ونتابع. بدأت عملية الصيد. شوف الذئب متجه نحو الصياد مباشرة بدون أي تردد. هنشوف إيه اللي هيحصل. شوف الذئب مصمم. عصب. الذئب يلعب. هنشوف ايه اللي هيحصل. شوف جهيل مصمم رغم انه مصاب. الصياد اجهز عليه. شوف هنا كلب حراسة في قلب المدينة. الذئاب تهجم على كلب الحراسة، كلب ضخم. هنشوف ايه اللي هيحصل. الكلب يحاول الهرب دون جهد. شوف 4 من الذئاب فتكوا بالكلب، خلاص جروه. لاحظ على اليمين كلب مسلسل لكن ما قدرش يهرب. خلاص كده الكلب ملوش اي فرصة للنجاة. صديق لي روالي قصة ان معاه حديقة وبها مجموعة من الكلاب العافية، كلاب الحراسة الضخمة. وهيقول لي فجأة عاوز ذئب. هيقول لك وجد الكلاب كلها تجري عند خدميه في حالة رعب تامة. شوف الذئب مصاب. الذئب لا يحاول الهرب هنا. الذئب يلتف. شوف يحاول مهاجمة الصيادين. يعض في الزلاجة. الصياد ارتبك سقط من فوق الزلاج. شوف هنشوف ايه هيحصل. الذئب يلتف يهجم. الصياد ارتبك سقط. الزلاجة اطاحت بالذئب. طبعا انتم مشاهدينا ومتابعينا في كل مكان، اللي ما اشتركش اشترك معانا، ونوعدكم باذن الله تعالى احلى واحلى واحلى بفضل الله. شوف الصياد اخطأ الألم. رصاصة بين رجلين الذئب. شوف ذئب اسود. الذئب الاسود من امكر الذئاب واندرها. الصياد هنا بيتبع خطوات الذئب. شوف الذئب طبيعة الحال من الحيوانات الحذرة. هنشوف ايه اللي هيحصل. إصابة مميتة. شوف هنا التقنية، تقنية جذب الذئاب. شوف الصوت ده بمثابة نداء هلم. شوف رائحة هنا، رائحة بيرش رائحة لجذب الذئاب. شوف هتشوف الآن 4 ذئاب أخوة بتشكل قطيع خاص. ادي الأول والثاني والثالث والرابع. إصابة مميتة. فقط الثاني التنين دول إصابة برصاصة واحدة. شوف أجهز عليه. الصياد بيتحرك. أسقط 4 ذئاب. صياد محظوظ. شوف الذئاب هنا بتتجه ببطء وبحذر تام. شوف الكلب انتبه.
كلب ألماني. الكلب الجرمني ده من أخطر الكلاب، كلب بوليسي. يعني شوف الذئاب، 5 ذئاب، تشوف اللي يحصل، والستة. شوف هيفتحوا بالذئب اللي حايل الذئاب السلسلة. شوف الذئب الأخير ده اتأخر، الذئبين الأخرى يتأخروا في عملية فحص المكان، يدي إشارة. لو ظهر بشر رجل ابتدى عملية الهروب. شوف هنا الذئب ماسك في السلسلة. شوف ذكاء الذئب، عاوز يقطع الطوق. شوف مصمم القطع الطوق. شوف الكلب الثاني عنده هستيريا النباح، عارف الدور عليه. خلاص الكلب الجرمني استسلم. قطع السلسلة، خلاص خد الغنيمة. طبعا الكلاب بالنسبة للذئاب مقبلات، فاتحة للشهية. شوف الذئب جاي ومتقدم. إصابة مميتة. شوف الذئب رغم إنه مصاب، لكن شوف بيحاول هجوم على الصياد مباشرة. الحالة دي بتشوفها في الأسد والجاموس الأفريقي، حالة الهجوم على الصيادين بعد الإصابة. جميع الحيوانات تنصاب وتولي تحاول الهرب إلا الأسد والجاموس الأفريقي. الذئب في مرمى الصياد، الذئب السيبيري 70 كيلو جرام. إصابة، أجهز عليه بالطلقة الثانية. شوف ذئب أخطأ. شوف الذئب معوش يسيب مكانه، كأنه بلسان الحال من يتجرأ ويطلق النيران. عصب هنا الصوت. شوف انتهت عملية الهروب، لكن الصياد محترف. هنشوف ايه اللي هيحصل. إصابة مميتة، الذئب سقط. شوف 4 ذئاب مقابل كلبين. شوف تلقى الذئاب مش كلها تيجي مرة واحدة، تلقى دايما ذئب أو ذئبين في الخلف لتفقد الطريق، استكشافيين. شوف كل 3 ذئاب معاهم وجبة دسمة من الكلاب. خلاص كل 3 خدوا كلب، كده الكلب في عالم ولا وهرب. شوف الذئب. شوف الذئب القائد هو اللي بيستخدم لأكل الفريسة. أثار الذئب الجليد. إصابة مميتة. زي ما قلنا لكم الذئاب من الحيوانات الحذرة. الصياد بيقف هنا عكس اتجاه الريح، تجنب
إن الرائحة بتاعته تذهب للذئب. والذئب طبعا من الفصيلة الكلبية، يعني عنده حاسة شم قوية جدا. الذئب في مرمى الصياد. والذئاب زي ما قلنا لكم عندها ترتيب، رتب، تسلسل قيادي. الذئب الألفة وبعدين المساعدين. شوف الذئب بياكل، الصياد هنا خلاص ابتدت عملية القنص الجدية الفعلية. الذئاب تجب ترسم خطة في الهجوم. فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا.